يخدم عند واحد المعلم، يشرب، يا يشرب الشراب وتاع معاصي وتاع كذا، ولكنه الله ما ياكلك، يعطيك حقك بالدورو. ونتخلعوا حنا بعد تحكمنا الخلعه. انا كيما القور، le temps c'est le temps، 8 8 صح، ما نصليش ولا بصح حاجة وحده، انا ما نهضرش في الناس، انا قلبي بيض. بعد واش يصرى؟ نزيدو نكبروهم، الناس هذوما يزيدوا يكبروا في عينينا ويولوا خير من هذاك الانسان. يا اخي ما تخلعنيش، انت مجتهد في حق العباد ومفرط في حق الله. اول ما يحاسب عليه العبد الصلاه، فاذا صلحت صلح سائر العمل، واذا فسدت فسد سائر العمل. نحب نحطوها في ميزان الاخلاق. نقول لك انت وعلاش هكذا؟ تقول لي انا وفي، انا انسان يدير فيا خير ما نساهولوش. شكون دار فيك خير كيما ربي؟ كاش واحد دار فيك الخير كيما ربي؟ اول واحد دار فيك الخير الله تبارك وتعالى، انعم عليك هذه النعم، ومن بعد قال لك دير هذه الحاجة وانت ما راكش دير فيها. فالانسان مواقف تبدا في حق الله تبارك وتعالى. ولذلك انا انصح هذا الناس ان كانوا يسمعوننا، انا انصح هذا الناس انه هذا الناس كي يتوب تلقاهم بعد يمشي مليح بزاف، يلقى روحه واجد، غير يتوب يجتهد في حق الله وبعد يلقى في حق العباد، يلقى روحه ما شاء الله مشى مليح، فيحصل او تحصل له الدرجة الرفيعة. اذا الطريق يقول ان نراعي حق الله وان نراعي حق العباد. وكما قال ابن القيم: الطريق الى الله يكون بتوحيد الحق والاحسان الى الخلق، توحيد الحق والاحسان الى الخلق.